كسرني العافن وصدق حكي الشمات. ما متوقع انا يعوفني وينسى، تركني بنص دربي ناس كلها وحوش، وانا عيوني شو صارت مثل خرسة. اخاف احكي ويقلهم شوفوا ذليته، وطول الليل ابشل طلعت الشمسة. مشيت انا بفرحهم وسمعت صوت طبول، اثار الناس كلها ترقص بعرسه. عاتبت القلب وقلت له محبوبك خان، اثاري قلبي قال لي تكبر وتنسى. ولك شنسى عيوني تعودت كل يوم تتلقاه، وروحي تشتهي مثل المرن نفسه. اباوع عالصور وانتظره بالباب، وعيوني تقول لي ايه هسه اجي هسه. صرت اتخيله بكل لحظه وكل طيف، واحس كل صوت يحكي هو كان حسه. حافظن هذا ببالي ظل ندوم، لان حلوات من الهمسه واللمسه.